اسمي عمرة، أنا من مبارك منجيب، أنا أدرس في الصف الثاني العربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. سأقبل يا خالقي من جديد، كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد. سأقبل يا خالقي من جديد، كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد. عصيتك ربي فأمهلتني، وتذكرني ثم أني عنيد، لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد. أتيتك يا خالقي باكيا، ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآي لا تقنطوا، وإن تعف عني فلا يوم عيد. سآتوب يا رب ذنب مضى، وأقضي نحو الرضا والنعيم. أحبك ربي وهذا رجائي، بأنك تقبلني يا كريم. إلهي وضعت دموعي
हम कैसे खेलते हैं? Ilahi, ilahi, ilahi,